يستمع يمنى نتبادلو تينو اليوتيوب يسوسمي إذا غدو ردون من كيرغ غلا الفيديوهات اللي تريغ اللي السرسخ داغ تيمقا غيدي سكيل نغدا دار يساولخ في البعض ندوا يعني أن يتمتنغ اللي سروسنين السروسن تيقوريوين نغدا السروسن العناوين اللي راك جبدن يمزران نغ ديما ناين اللي تردلدين بنادم اكتشمت في الفيديو ارتين تافات يزوا غايلي لا اختبوري ندخل العنوان راه تافات العنوان تاغوري نتاع يا وسكا انا تافات غايلي لنا ولطف كرانت زدايت دايلي يورا انا غير داسري غدا غير ساولخ في الباطل يدوا يعني انا يتمتنا غلي سكرنين ردت له هنا اللي زدت له غنكينيت ردت له يدوا يعني تورارين ومدياز مقورن الحاج محمد والحسن البنسير أرديس التران غيكينس التران غيكينس حيث قصف الدمسيري المرحوم الحسن الثاني قصف الدمسيري للمرحوم الحسن الثاني اختشمت ارنتفت ما ديلوح ارتنتفت يلوحد اختلي لان دار دي تزمامن غدار تيشكافون نرزمغ دي ولي نوصلو وجدي حتى ورقيسيني يوا والكا إيجان ليني قرن إغايلي ورانتني غماس نتقوري غير لي يلمح نغد غير لي غن يقر والبنسير يقلين ومتن الحسن الثاني تمرن ربي فلاس قدس ربي إيمان نس نغدي قدس ربي روح نس غير لي غاسني يقراس استغراس تيجان رمزية نغد ختانيت ويني تجايويز وتزمام وتلي اختورار تلي ديالو حسيدة ختانيت تجايويز نسكري ينغيدو بسم الله يسكر ويزني غماني غضني ختانيت ويني غين لي غي يبدر تقيس سوم ديال وماك يبدر تقيس الرمزية ولكن غير لي تيبدر مباشرة ولقيت اللي بلي غينا مناش كل قصيدة نعمر فوق الليد من 61 نكون تمجاد ورزدري انا غير في ربي شكلي دا غير في ربي اللي داري ما ياكي الجيل غير دورتي ني حتى اللي زميم ولا حتى اللي زكانا يتمتنغا اذا غير دوريس تبدر مثلا غير اللي غير تبدر غين يبين تغت توقرن وين يبدر تغار سواماك غير غينا نلقى عدود لقب السلاح نتي الرناخ ندو فايدة نوزو ديك نسولو نسين عارو كنلقيت نكرزي فلاح في الساق زود غيلا عرفتي شراس كيش دغينيت اللي غينا يسكواسنا ياد نلقى العقل غي فرخان هادي يكملنا بابا بلينا غيناتنا يغير راك ردي غي زيملا غاس التاريخ اي السان مسوري قلم الكامرويناغ اغي اللي في كلات رواش شلوحات كيوالان واللي نقا ديما زالنا الطاكو عمرن ولاين بزز واسيتي كيس نقال مسكين تاقان خالي سويورا بالحق رسولي برا ما خوتي السلوم وناوي ناري كيس خرم في السكان غي هاتي غير لا غني المح يوفلا غير اونزنتي طمزتي كيس لونكيطان دويلي اسخرين تبرقيقا وكدان غير داخت زنزان إما لا ندارس تغبسو لنا غدا اللي ختينا ختالا غينا وراد تبن داقي كرات نتالغ غدا غي ويز وراد تبن داقي كرات نتالغ يا وريقي ربي كاسنا غي فاسن وراد تبن داقي كرات نتالغ وراد تسودو ميكرافوسنس يا وريقي ربي كاسنا غي فاسن إكسا غيميد العقل طورنت لاغيت شكون ما مواد اللي جات بندا قميد ما تسودو النفس حتى تلاغيت الرمزية طيا ديالني يناقيس حتى اللي يسجلي بوسي فيزيون فرنسا نت اللي زميم بوسي فيزيون الفيديو
أيت الخارج مساكن اللاعب نهني الله يسير المكان يجرس من داكيس أيام كساد الصوف غنطيغا حسابات تيدو غنسولي قندا نقيس الطرزان تنتي خلص إنا غنا باتفاق التيلي يا إيكانا مازال غير العقل وريت تلعب وكان شي مسلم غدا غتيكن داكيس يوم الساي لمقورن أي المسؤول لمقورن إذا إغرانتي من ناوت الدارس من ناوت يا مزيلا كوري جلو الطمعة كي كنتي ويتنيتي غمدان سلنا سوارا كديري تسولاك كيسلم ربي وحري أدورت نيتا ياوتي النجم غلباز ويسايقن وانا غي طلواري راكيد أقول ما تبنيتا يقيدر غولي ديرا تزولي قورو شرقي لو حنتيد كلو ختي دطيا من ناوت لا كرا يزدا غرق صر زودا قلي دي أتوري زودا أتي شقوري رد طافتي وين يسكرمي يعني سمي يغاس نوريتيني كراسي محمد ورق راسي شي سبق ولا تتمنيد عقل وش ما تسالاتي ويدا دورتني تدسكي دموقصة بس سمكي تيويلو كتركب غراز غير كلية كلو غيليا غير القصف بمعنى الكلمة غير يغالو غليف حياني واسيف دارت انقلاب 72 حتى 71 72 دارت يغالو غليف يغيلا ختامانو جريف إيسا كوكنو راه كيدر كيانا التداوين اللاني دواش اللي راه يسمح بكي الدنيا ولا في الموتورات نسيوين الحال إذا غير هذا راك إما أماكن أريكات سوا ماكن أريسكار القصف ولكن سوا ماكن ديم ديالنا ولا تينا نير غير اللي تينا ولا تن فرنسا نداغ لي غينا غيكا مديتينا يواش الحلي دا قنوفا الخارجي مقار غي كاماركي وكان نمشي بيه الخاطر ورتنو في الغردورة غي سندي غاريسكا غير نجاي خدام روياضي ولا اختار لي اشكر لي سني غدا بدا جديد كما قلت لمزيغ نغد الهوية الأمازيغية وليت تنبط الدولة الحكومة المخزن ديما يجديدني جديد بدا أن التهميش يمازيغ تمازيغت لا دارت سرتيت نتنبط السياسة الدولة أغني لها غينا مرايش وكان مقايان تيلي حنانا قيت نختين فرنسا ندا مرايش وكان مقاياني واي هوا تيلي الحنانا قيت نغي واي هوا انضرب الطوموبيلات واي هوا مرايش وكان مقاياني واي هوا تيلي الحنانا قيت نغي واي هوا والراق رادا غير زرياني واي هاد نخدم وقت ميزانس نفهمتي نوجد وكان يغني زنزكار يعني هاتي الخيرات اللي دارنا غيلا دايلو كلو نطف ملا يطوف الريق صغيك لي قال امس كيدين غدا القسطاس راه ورد نشك غادي نخدم درويه غادي غاريش غادي نقايس مجانو وياض نفس السياق وكان ولو السن تغوصا إشقا أستيف كاتين اختياد واللي فاق ريكلي سنا ومديا نتهربت فاقد الشيء لا يعطيه يمكن ولو اللي فهم تغوصا ما نتكا ولا ما يتكا ولا ما نترا ولا ما سرش إرا سيدا ولا يدر اختيزي اللي غيدر ونظرا يشرى داكي يمل بين ونظر أشكو خطوش ورانا الدرغيلة يقولون الحاج بالعيد نعقل نقني الحاج بالعيد الشيخ بالعيد سوق سي بالعيد ولا مولا سوق سي بالعيد وينس يجي الأعيان المدينة وتنعقل ما نعقل نكني السي الحسين قشوش وتنعقل اللي بدر لا السي الحسين وقوغلو وتنعقل ما يسمى باروطي ولا ما يسمى
يبو لا ساتيام ورتنعقل يتوت مدن يبدرتن الحاج بلعيد الوقتان الشيخ بلعيد اسي درد البشاير تغنداقن ولا الحاج الحسين نقولو وكان وريم مكين هذاك يسرو الكرا فغين أبلا غيلي يسيفون غيلي نتلن إيقام ماك إيقام ديا هتورا فلاس يسرو الحطيان وكان يعاون ربي كويا تتبدا تاني غور حساد غنكي حتى يان وركات حتى يان غير واللي راه يسرس كرانت غوصة يسرس أتقدي أشكون إلا ميران البز نكي غير كليسني غادي تبادل تيسرا تحيد زور والو راس تقسم أشكون وداري قلت لي فيل كيسمع يسرا ضروري قلت نشكو على التاني غور تسنسكتا ولا تفهمت ولا رانت ولا السوسام أشكون أشوي السلوس اختي مقا غي كيسكيل كل ما يسكر مغيكا نتق منق شو مرقد يلا هذا دو ماري ريتني الحاج بالعيدينات بابا يلا هذا ريتني نجونتي غادي كما غير قديم توري يمكن فلاس سميتو فلاس نزيكز وكان تا الحق يشدا يا انت التيني نور تريميدن وكان مكي التينيغ اي اللي التنايغ يشيدوس اللي التنايغ دا ورمي غادي يدوس اللي التيني غادي تزقو غير فين وشكو وريت تزقو حتى نيفنس اي اللي التينيغ ولا دا غني غي يدوس نغ دغزانا إلا يس إيميك نتدوس إيميك للحقيقة وكان كلينتيني هاتي يا ربي العواني لا يلين ميران أي سكت ما تزران إيثرا نكي المسايل زود اختي ولا التاريخ أدفغا يولي ريس كراش نوبش اش دا غنطاولنا راين هاتي يعني اللي دينا تسخلوت هادي غاينا في الكافور بين اسامينا في الكافور بين نكي ولا الجميع ولو لي السوس مغايلي اجي هما ما يتفاضلوا فلين ولو يعجب وخلونو السيسوريكش ولو لي السوس في الكافور بين كيعرفوا كرا يخلق ادو يعرفوا ربي ولو لي السوس ما يلي غير الشمس اجلس تفرج غنشقد نكي عرفتيني غاشكون كيس ندير نكي سمومخ شويه حرير وكان اتي نكني رانسخير غيكا رانسخير غيكا داك يقن غايا نسخير دا اختيار دا كيس نسوان يتقن الله يهنيك تنمير تشكو كيسني غير طاف نتا كيكان وقدود اللي نتا كان شكون تا نتا كان ما يتيني غاي بالك حيد اشكو ورتيسم اللي نوفا نكني يدا ولكن وران ما عاد انسخير غيكا رنت كازو د المسايله ارد نمت اللي غادي تحيد نسخر تبادو تاعمي وكان يتما نبرع وشير نفلا غير ربي البلاد اللي دا غير لانا تي السند يهضر بي ميدن شكو ويمكن يسير لك راه وسير لك راه غوماضال كرا الدولة نض كرا نتمازيغ نض كرا الجنس اللي ران الطرز هاد الطرز حتى ماشي اسم تدمسانس نض الاقتصاد نس الثمانية نسورة وريلي ويسير لما ينوفل كل مضل غير يسكر الحجري انتي كما مين يسكر غاي باش يحيد يحارب الوباء هذا تنتعش الاقتصاد ويمكن ينقي كاش طرمني وريلي غاي وهو يسكر له هي تاسرتيتو عبد الله يهديكم كانت الدول تقوية تالي تمتتا عدد البشر قال يا العدد اللي كيسنيش الا اذا معنى دور نحترم دور نوقع غاي يسقط من الدولة كانت تقوية خيرية ماني ما خورنكا أورنقا يوتان غيرتنا غنقا تساع من غيرتنا مترو ما خلو نتقاتلك ما منغ ما خاور نسيري فاسنخ نقا برا ما خادو نتقا تعقيم مخ ألاه نكني لي بهرة نقابدا نكني نفرغ بدا كني نشطر بهرة هو يتمس السرفة تيه خلو نطولخ ومبارك بشير أتكليت الفيديو